السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع ارتجاع المريء. ارتجاع المريء ده أساسا بيصيب آه، يعني حوالي 20% من الناس. بيختلف من بلد لبلد على حسب نوعية الأكل ونوعية الحياة المعيشية بتاعتهم. لكن بوجه عام هذا المرض منتشر عندنا في بلادنا. اولا لازم نبقى فاهمين ان المريء ده عباره عن انبوبه بتوصل ما بين البلعوم وما بين المعده. اخر الانبوبه دي بيبقى فيه صمام. الصمام ده هو اللي بيتحكم في مرور الطعام. المفروض الصمام ده بيسمح بمرور الطعام من المريء للمعده وليس العكس. لو حدث ضعف في هذا الصمام هو ده اللي بيؤدي الى مرض ارتجاع المريء. طبعا احنا بنقول عليه مرض، لكن امتى نقول عليه مرض؟ لو الاعراض اكتر من مرتين في الاسبوع او كل يوم. لكن لو ارتجاع المريء ظهر بطريقة عارضة فقط لا غير ما بنسموهوش مرض. طيب ايه هي الاعراض بتاعة ارتجاع المريء؟ حموضة، صعوبة في البلع، ساعات المريض يحس بان في حاجة واقفة في زوره، لعاب زايد مرة واحدة، غثيان، في بعض الأحيان قيء. كل الحاجات دي أساسا بتؤدي إلى إن احنا نعرف إن المريض ده عنده ارتجاع في المريء. لكن في بعض الأعراض الغير مباشرة، اللي هي إيه؟ اللي هي كحة جافة مستمرة، أو حساسية بالصدر، أو التهاب رئوي متكرر، أو التهاب في الأذن الوسطى متكرر، أو ساعات التهاب في الجيوب الأنفية، أو المريض ده بيحصل له التهابات في اللثة، او بيحصل له تآكل في طبقة المينا للأسنان. طبعا كل الحاجات دي كلها بتخلي الدكتور المعالج يفكر ان المريض ده عنده ارتجاع في المريء. طبعا في بعض الاحيان طبعا المريض ما بيقدرش يعرف التشخيص بتاعه ايه، فبيروح مثلا لدكتور الانف والاذن او بيروح لدكتور الصدر. بعد كده لما الدكتور بيكشف عليه بيقول له لا والله انت اساسا حالتك مش التهاب في الاذن نتيجه مشكله في الاذن، او التهاب في الصدر، او حساسيه في الصدر نتيجه مشكله في الصدر. لا، ده انت عندك ارتجاع في المريء، ولازم تروح لاستشاري او اخصائي جهاز هضمي يعالجك الاول من ارتجاع المريء. بعد كده هتلاقي فيه تحسن كويس جدا عندك. طبعا المريض هو اساسا من ضمن المشاكل اللي بتقابلنا ان المريض اساسا ما بيبقاش عارف ايه هي الاسباب بتاعه ارتجاع المريض. من اهم هذه الاسباب ان هذا المريض عنده عادات صحيه غذائيه خاطئه. يعني هذا المريض مثلا بيدخن كتير، او بيشرب مواد يعني حمضيات كتير، زي عصير الليمون مثلا، او جنزبيل، او بيشرب مثلا، او بيدخن بكثرة، او بيشرب كحوليات، او بيبسي كتير، او قهوة ونسكافيهات، او بياكل وجبات دسمة فيها دهون. كل الحاجات دي كلها بتساعد على حدوث الارتجاع. او ممكن يكون المريض عنده سمنة، او ممكن هذا المريض بيكون متوتر. برضك من ضمن الاسباب اللي بتخلي فيه ارتجاع او ضعف في هذا الصمام اللي ما بين المريء والمعدة التوتر الزايد. او في بعض الادوية اللي بتعمل كده، منها مثلا ادوية الحساسية، بتؤدي الى ضعف في الصمام اللي ما بين المريء والمعدة ده. طيب لازم نبقى فاهمين برضك ان الشخص اللي هو بيتعشى او يتغدى وينام مباشرة ده معرض اكتر لحدوث هذا الالتهابات اللي احنا بنقول عليها ارتجاع المريء. طبعا بالنسبة للسيدة الحامل معرضة طبعا لارتجاع المريء في خلال الشهور الاولانية من الحمل، نتيجة الهرمونات بتعمل ضعف في الصمام اللي ما بين المريء والمعدة. لكن في الشهور الأخرانية من الحمل، كبر حجم البيبي،
هو اللي بيؤدي الى ضغط على المعده، وبالتالي بيحصل ارتجاع المريء. طيب بالنسبه للمرضى دول، احنا ازاي بنشخص هذه الحاله؟ التشخيص بيكون عن طريق منظار للمعده. بنشوف الالتهاب نفسه ايه المشكله فيه. بنشوف ساعات احمرار، ساعات بنشوف حاجه اسمها باريت. الباريت ده عباره عن ايه؟ تغير في النسيج بتاع المريء. المفروض ان النسيج بتاع المريء ده بيبقى سكويمس ابيثيليوم. المريء بيتحول لكولامنر ابيثيليوم، وبالتالي احنا بنشخص ان الحاله دي بارت. ودي طبعا ممكن المريض ده يصاب بعد كده باورام سرطانيه. طب ممكن برضك يحصل نوع من انواع التليف في جدار المريء، او ضيق في جدار المريء. كل الحاجات دي كلها بنشخصها عن طريق المنظار. ساعات بناخد عينه من الجدار، او ساعات بنلاقي اورام او قرح موجوده. في برضك في بعض الحالات بنستخدم جهاز عشان يقيس الضغط جوه المريء. في بعض الأحيان برضك بنستخدم جهاز عشان نقيس درجة الحموضة اللي موجودة في خلال 24 ساعة داخل المريء. الحاجات دي كلها بتساعدني في تشخيص المرض، ان المريض ده عنده ارتجاع في المريء ولا لأ. النقطة التانية المهمة العلاج. العلاج بتاع هذا المريض بيكون ازاي؟ لازم احاول بقدر الامكان اغير من النمط السلوكي بتاع المريض ده. يعني اذا كان المريض وزنه زايد، لازم يعمل ريجيم عشان يوصل للوزن النموذجي. وفي نفس الوقت اذا كان المريض ده بياكل وينام على طول، لا، بننصحه ان هو يقعد على الاقل 3 ساعات ما ينامش. واذا نام ينام على مخدة عالية شوية، يعني حوالي 30 سنتي ارتفاع، علشان ما يحصلوش موضوع الارتجاع. وفي نفس الوقت برضك هو لو حصل له موضوع الارتجاع ده، المفروض يتناول مية مباشرة عشان يخفف من الحموضة اللي أصابت المريض. النقطة التانية برضك بالنسبة للمريض ده، ان احنا نقول له او ننصحه ان هو ما يشربش قهوة، ما يدخنش كتير، ما يشربش مثلا بيبسي كتير، ما يشربش مثلا جنزبيل او قرفة او نعناع. الحاجات دي كلها بتأثر على الصمام اللي ما بين المريء والمعدة وبتضعفهم. برضك من ضمن الحاجات اللي احنا برضك ننصحه بيها ان هو ياكل 4 أو 5 وجبات في اليوم، لان الوجبات التقيلة الدسمة دي بتؤدي الى ضغط في المريء، ضغط كمان في المعدة، بتؤدي إلى أن الضعف في الصمام اللي ما بين المريء والمعدة. طبعا بننصحه برضك ان هو ما يلبسش حزام ضيق او ملابس ضيقة، وخصوصا برضك بالنسبة للسيدات وكده، على اساس ما يحصلوش ارتجاع في المريء. كل الحاجات دي بتؤدي الى تحسن في حالة المريض. النقطة التانية برضك بنستخدم بعض الأدوية زي الأدوية ضد الحموضة اللي فيها كربونات كالسيوم، او بعض الادويه اللي هي اتش تي بلوكر اللي هي زي الزنتاك. او برضك بنستخدم بعض الادويه اللي هي البي بي اي اللي هي زي الاوميبرازول. دي بتفيد جدا في حالات الارتجاع بتاع المريض. في بعض الاحيان برضك بنستخدم ادويه اللي هي بتساعد في الحرقيه بتاعه المعده، زي الميتوكلوبراميد، او بندي برضك حاجات زي الموزابرايت. طيب بالنسبة للجراحة، عادة الجراحة ما بنستخدمهاش إلا في حالات نادرة، لو فشلنا في العلاج بالتعديل النظام السلوكي بتاع المريض، أو فشلنا في الأدوية والمريض بيعاني جدا جدا من ارتجاع المريء وحاسس بتعب جامد جدا جدا. ساعتها بنفكر في موضوع الجراحة. والجراحات دلوقتي بقت حديثة جدا جدا، وعبارة عن حاجة زي كده بندكك بيها
الصمام اللي ما بين المريء والمعدة عشان يحبق كويس، وبالتالي بتقل الأعراض جدا جدا جدا. أنا بشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.